هنا تكلمتي على جوج الانواع العلاجات. تكلمنا على العلاج ملي تيكون هذا الكونسير في بلاصتو، تتكون علاجات اللي هي ليه تطورات حاليا الاشعه ولات كتمشي موجهه لي ما كتقدرش تقيس بنسبه اكبر البلايص او لا كتضرر البلايص اللي هي محاذيه ليه. وفي حاله الى هذا السرطان مشى نقز البلايص اخرين، هنا شحال المده اللي كتفصل بين انه يبقى في بلاصتو وبين انه يولي ميتاستاز؟ واش كتقدروا تحددوها ولا لا؟ لا ما تنقدروش نحددوها. هادشي تيختلف على حسب النوع ديال السرطان. خصنا نعرفوا ان اي سرطان في اي عضو كان فيه بزاف الانواع. الوغ كيجيو عندنا بعض المرات المرضى وتيقول لك هذا السرطان واش واحد الجمله اللي خاطئه تيقول لك هذا المرض واش ذكر ولا انثى. كنسمعوا هذه المساله هذه، يعني واش تيولد او لا، واش كيتكاثر او لا. الوغ ما كاينش شي حاجه سميتها ذكر ولا انثى. جميع السرطانات كتكاثر ولكن بشكل مختلف. سي سولون لو دوغري دو ديفيرونسياسيون. شنو تيعني هذا الشيء؟ هو ان يعني الخلل الجيني اللي في الخليه الاولى باش تكونت، كل ما كانوا يعني الخلل الجيني كبير فكتكون مختلفه الخليه السرطانيه على الخليه مناش تكونات. مثلا اون فا دير باغ اكزومبل سرطان الثدي، خليه عاديه ديال السرطان ديال الثدي غتحول خليه سرطانيه. الا كان الخلل كبير مثلا فالخليه غتكون مختلفه بزاف، سكون ابل انديفيرونسي، يعني ما كيشبهش نهائيا السرطان العادي، الخليه العاديه. وكاين اون فا دير كاين ديفيرونسي، كاين انديفيرونسي، كاين موينمون ديفيرونسي. يعني هذا هو اللي على حسب الاصل الاول ديال الخليه كيفاش كان، على حسب الاصل وعلى حسب واحد لي بارامتر اللي كنشوفوهم حنا فاش ناخذوا العينه من السرطان. كنشوفوا مثلا كاينين لو كاي 67، كاينين يعني واحد العبارات باش نشوفوا واش هاد الخليه او هاد السرطان تيتكاثر بسرعه او لا. وإلا كان السرطان تيتكاثر بسرعه بيان سور حنا لو تريتمون ديالنا غيكون بلوز اغريسيف. إلا كان كيتكاثر بشكل قليل فبالتالي لو ريسك انه ينتشر لا الغدد اللمفاويه والهذا كيكون قليل وتياخذ مده طويله. فلذلك تنجي عندنا مريض وتيقول لك مثلا هاد الولسيسه كانت فيا ما هذه 5 سنين وهي فيه وتتكبر بشويه بشويه. فهذا اون جينيرال تيكون سرطان اللي كيتكاثر بسرعه قليله. وبعد المرات راه اون ان موا ولا 2 موا كتولي ديك الكتله كتولي كبيره، وبالتالي فكنعرفوا باللي هذا سي ان كونسير كي اغريسيف ولو ريسك باش انه ينتشر ميم ابري لو تريتمون تيبقى كبير. نعم، هادشي يعني ما عندوش علاقه لا بنت ولا بكر لا حتى شي حاجه، ربما على الخليه كيفاش كانت في الاول ديالها. وراه كنسمع بالمات كنقولوا هذا الانسان جاه السرطان راه ما كملش فيه هذا ولا قدر الله فارق الحياه او لا وصل للحاله ديال انه ميتاستاز. هنا متكلمين على ان العلاجات يعني كتمشي على حسب ربما فين مشاهد السرطان، كل حاجه كتمشي كيكون ديك الساعات الرؤيه ديالكم مع اطباء مع تخصصات اخرين. الوغ الا كان المرض مثلا انتشر في بعض السرطانات، الا كان المرض منتشر في عضو واحد يعني العدد ديال لي ليزيون او لي ميتاستاز قل من 3 او لا قل من 5، نقدروا نديروا علاج مثلا بالعلاج الكيماوي اللي تيمشي على الذات كامله، ونمشيو لواحد العلاج موضعي بلا راديوثيرابي فهادوك الميتاستاز، دوك البلايص اللي نقز لهم وكنتحكموا في المرض اكثر. ممتاز. مي الا كان عدد لي ميتاستاز كبير اكثر من 5 فما يمكنلناش نبقاو نديروا العلاجات الموضعيه لان حتى هي عندها اثار جانبيه وبالتالي التحكم في المرض تيكون اصعب. ممتاز. هنا تكلمنا على الوراثه وتكلمنا على الوليدات، اجي نتكلموا على السرطانات اللي بنا تنسمعوها شائعه عند الوليدات بزاف، سرطانات ديال الدم. وبين قوسين سمحوا لي دائما كنسمعوا ولا كنقولوا سرطان ديال الدم لا راه ما عندوش علاج، لا سرطان الدم عندك. اليوم انت معنا حنا نشوفوا الصحه ديال هذا الكلام او ما يشاع. سرطانات ديال الدم اللي كيصابوا بها الوليدات الصغار نسبه علاجها. سرطان الدم تيشكل تقريبا اللي هما لي لوسيمي، اغلب الاحيان تيكونوا لي لوسيمي، تيكون تقريبا 30% ديال السرطانات عند الاطفال. ممتاز. اون جينيرال تتكون لي لوسيمي ايغو، يعني اللوكيميا الحاده. لي لوسيمي كرونيك او المزمنه كتكون الاكثر عند لي زادولت، عند الناس الكبار. الحمد لله يعني العلاجات ديالها تطورات ولينا تنلقاو حتى ما بين
70 حتى ل 90% ديال العلاجات ديال لي لوسيمي كيتعالجوا بنجاح. ليسونسيال كيف ما في جميع السرطانات هو التشخيص المبكر. كاينين واحد الاعراض اللي تقدروا يعني يشيروا لنا لهذا التواجد هذا السرطان. نعم. خصنا نعرفوا هو شنو هي لا لوسيمي. تيكون خلل في الخلايا ديال النخاع العظمي. النخاع العظمي هو اللي تيدير لنا الخلايا اللي في الدم. الوغ تقدر تكون ميلويد او لا لانفويد. حنا اون جينيرال كتكون لانفويد يعني في لي لانفوسيت اللي هو نوع من الكريات البيضاء. وتقدر تكون ميلويد يعني سا كونسيرن الكريات الحمراء البيضاء ولي بلاكيت. بما انها سا كونسيرن هاد لي 3 اللي تكلمنا عليهم، فالاعراض غتكون عندها علاقه بالنقص من ديال هاد لي 3. يعني الا كان قلنا نقص في الكريات الحمراء فغتكون اون انيمي. يعني الاعراض ديال الانيمي شنو هما؟ الشحوب، غادي تكون دي بالبيتاسيون يعني القلب تيضرب بزاف، غادي يكون دي ديسبني يعني بروبليم في التنفس النهجه، وهذا الشيء دائما كرونيك يعني المده طويله. الا كان نقص في الكريات البيضاء فغيكون لونفون المناعه ديالو ناقصه، لان الكريات البيضاء هما اللي تيديروا لنا المناعه. وبالتالي يكون كيمرض دغيا هذا نزلات اي حاجه في سخانه ما كتحيدش سخانه دائما. الا كانوا لي بلاكيت فغيكون نزيف في اللثه، كيرفع ديما دي طاش ديما هذا الزرقيه في اليد اولا في الجسم ديالو تتضرب غير شويه تتكون الزرقيه كبيره، اولا دي طاش سكون ابل دي بيتيشي واحد بحال دي طاش روج في الجسم ديالو ولا هذا. فهادو اعراض اللي عندهم علاقه بالنقص ديال هاد خلايا الدم، وبالتالي تيشيروا لنا امكانيه وجود لا لوسيمي. نعم. اول شيء بعدا شكرا بزاف، لان هكذا ربما صحنا واحد المعلومه اللي كاين عند بزاف الناس اللي تيقول مثلا سرطان الدم بالنسبه للاطفال ربما تكون في التاكب العمر ديالهم. اليوم شفنا معك ربما انه كيشكل 30% من السرطانات اللي كتكون موجوده عند الاطفال، ولكن عندها علاج الى الشخصات. اكيد الى الناس ردت البال هاد ربما كيف قلنا الاعراض اللي تواجدات. سرطان ديال الدم بالنسبه للوليدات واش هادو غير الاسباب ديالو ولا الوراثه هي داخله؟ الوغ الوراثه داخله ولكن قليله. الوغ مثلا علاش تنهضروا على الوراثه؟ لان باغ اكزومبل سي اون برون المثال ديال التوأم، فإلا تصاب توأم بلا لوسيمي كاين ريسك كبير ان التوأم الثاني تصاب. فكاين واحد الجزء ديال الوراثه، مي اون فا دير كو 90% ديال لي لوسيمي السبب ديالها ما معروفش. كاين الوراثه، كاين ليكسبوزيسيون ديال المواد اللي مضره بحال لو بنزين اللي هو واحد لو سولفون، اولا بعض الصبايغ، حتى المراه الحامل اللي كتعرض للمواد مسرطنه. دونك كاين لي ريونمون ايونيزون، يعني الاطفال اللي كانوا تعالجوا بالاشعه وهما صغار بزاف على امراض اخرى فعندهم لو ريسك اولا بالعلاج الكيماوي لو ريسك من بعد باش يديروا اون لوسيمي.